راح يتقمص دور بنادم، يرمي الاوساخ، يرمي القشور تاع التشينا، القشور تاع البنان، الكوارط. راح نشوفوا ردة فعل الناس كيفاش راح تكون. كانت فيها ردة فعل متنوعة مشاهدينا، خلوهم تكتشفوها، تابعوا معنا. اليوم راح نستعين بقشور التشينا والبنان والكوارد من كراس قديم ونرميهم أمام الملك. ضرب تشينا حبيبي. في البداية ما كانت فيه حتى réaction، بصح الأطفال الصغار remarquaو باللي كاينة حاجة ماشي normale. الحالة كاع مسخانة، كون ما جاتش مسخانة ما نرميش هكذا. رانا نرمو في la poubelle. ريح تفضل. ها؟ الدعوة كاع مسخانة. والله غير حرام عليك يا الأخ. عرفت شو الحاج؟ قال لي بالسيف نحيها. قال لي بالسيف نحيها. كليت تشينا ورميتها هنا، الحالة راهي مسخة الحالة. حاجة تخرج فيها خزارة ماشي كاع. في هذه الأثناء زدت رميت كميات هائلة من القمامة. ياكل خوف. ها؟ نادي هاك الحالة كاع مسخة. هاك اضرب اضرب لا تضرب. هاي. لاباس بخير. ريح تفضل. ها؟ الحالة كاع مسخة. المسخة نحاهم نحاهم ماشي بيه، حرام عليك. اه. والله غير حرام عليك يا الأخ. يا اروح فهمني اروح. بصح علاش حرام علاه؟ كون جات كيفاش حرام تقعد بيا هذه تجاير بلادك يا الأخ. شوف هي كون جات الحالة نقية صح حرام عليك. نحاها نحاها خويا نحاها. يا رواح نهضر معاك. يا نحيها انت، انا ما نحيها. ما نحيهاش انا. عرفت شو الحاج؟ قال لي بالسيف نحيها. قال لي بالسيف نحيها. كليت تشينا ورميتها هنا، الحالة راهي مسخة الحاجة. هو كي يشوفك ترمي سنة يقول لك انا كلا ترمي، كان يبغوا لي انا ونقول لك هذا هو. إيه، بصح الحالة كاع مسخة وشنو؟ يعني فهمتك، هو ما غلطش، هو انا غلطت. ما غلطش، بصح هو ما غلطش، لا، كان لازم تفهم الحقيقة ولا لا؟ اذا ما تعرفش الحقيقة c'est pas لازم الحقيقة. هو شاف هذون، شافك انت ترمي، فهمني؟ هو اذا قال لك اذا فيها ما تزيدش ترمي تاعك، كان اللي بوبالي خلي هذوك واقف، هذا هو يسمى ما كانش حاجة تاع الواحد. وهذا الشيء اللي خلى بعض القلوب ترجف لهذا العمل الدنيء. ما يجيكش زبال يرفدهم. لا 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 لا، والله راك ناس راك غلط. علاه؟ لا، مش تعرفوا بالحقيقة ولا لا؟ ايه. تعرفوا بالحقيقة. شنو الحقيقة؟ هاك انت مريح هنا وماكش مريح. صح. ماذا بك تلقاها نقية خير ولا لا؟ ما تلقاهاش مص. هاك انت مريح. بصح خدمتو الزبال حال. لا لا. كيف؟ Non monsieur، هذوك الزبال كل ما لازم.